واش غيوصلك في وسط بلغاريا ولا من تركيا. ما كايناش هاد القضية ديال 100 اورو يوصلك لصوفيا. غادي نعطيكم الثمن اللي كاين دابا في تركيا. دابا الثمن اللي كاين في تركيا، التسليمة اللي كاينه دابا، ما كايناش شي تسليمه ديال مليون ونص، كاينه التسليمة ديال 2,060,000 ريال، 2,040,000 ريال، 2,040,000 ريال، 2,060,000 ريال اللي كاينه دابا في تركيا. يكذب عليكم الكذاب يقول لك شي واحد راه كاين اللي كيديك ب 100 اورو ولا 2000 درهم ولا 4000 درهم. ما كاينش. الا قال لك شي واحد هاد الهضرة هادي، عرفوا بغى ينصب عليك، عرفوا بغى يديك فلوس ديالك. ما كايناش هاد القضية ديال 100 اورو، ما كايناش. عندك 2000 وعندك 2200 الاورو، عندك 2,040,000 ريال، 2,060,000 ريال، حتى 2,5 مليون باش كدير تسليمه من تركيا حتى الحدود ديال صربيا. هذيك 42,000 ريال ولا 62,000 ريال كيكونوا فيها الفلوس ديال الريبيري، كتكون فيها 40,000 ريال ديال الريبيري، ديال الحراق اللي غادي تمشي معاك في وسط الغابه، كتكون عنده 40,000 ريال ديالو تما ولا 1500 درهم ديال الريبيري. يعني هذيك 2000 درهم ولا 100 ولا 1500 درهم راها ما كترجعلكش، هذيك راه كتعطيها كتمشي لك، هذيك بح ما مشات لك. كتبقى لك ديك 2 المليون. ديك 2 المليون انت وهذاك السمسار اللي كاين في تركيا، انت وياه كتفاهموا بعضياتكم. داك السمسار يقدر يقول لك مثلا الفلوس ديالك خليهم ضمانه في المغرب ولا خليهم ضمانه في اوروبا ولا دير معاه تشياك تمايا. كاينين البيروات اللي كيديروا التشياك. التشياك هو كتمشي لواحد l'agence كتضمن الفلوس ديالك عنده، كتعطيه 2 المليون، كيعطيك واحد ال reçu ولا كيعطيك واحد ال mot de passe، كيبقى بيناتكم علاقة بيناتكم. ملي كتوصل انت لصوفيا ولا منين كيهزك هذاك مول الطوموبيل في وسط بلغاريا، هذاك مول الطوموبيل كيدوز واحد l'appel، كيدوز l'appel في الواتساب، كيدوز l'appel في الواتساب، كيصوني على السمسار. السمسار كيكون مع هذاك مول l'agence، مول داك التشياك، مول l'agence كيكون معاه تمايا. هذاك الخطاف اللي في بلغاريا كيدوز l'appel vidéo، كيهضر مع الدراري كاملين تمايا، كيقول لهم هاد الدري فلان تا وفلان تا وفلان تا وفلان تا، ها هما دو راه راكبين معايا في الطوموبيل. نتايا كيدوز لك l'appel، كيقول لك هضر مع مول l'agence. كتهضر انت مع داك مول l'agence، كتقول ليه صافي confirmé 5 على 5، عطي للسيد الفلوس ديالو. داك مول l'agence كيعطي الفلوس للسمسار، كيعطيه ديك 2 مليون. مول الطوموبيل كيديماري بيك الطوموبيل في وسط بلغاريا، كيكعط بيك لصوفيا، كيمشي بيك لصوفيا. هاد ال plan الاول. كاين ال plan الثاني وهو غادي يوصلك، يقدر غادي يوصلك هذاك الخطاف، غادي يوصلك حتى لصوفيا. ملي غادي يوصلك حتى لصوفيا تمايا، نتايا غادي دوز لهم الفلوس ديالهم. الفلوس ديالهم غادي دوز لهم، غادي يقول لك هذاك الخطاف دابا وصلتي نتايا للدار عندي السكن، دابا غادي تعطيني الفلوس ديالي. كيفاش غادي دير تعطيه الفلوس ديالو؟ الفلوس ديالو وهو نتايا كتصل بمالين دارك في المغرب، كيصيفطوا له الفلوس ديالو في الحساب ديالو. ولا الا كانوا عندك الفلوس في سميتو، وإلا كانوا عندك الفلوس في اوروبا، هذوك العائلة ديالك اللي في اوروبا كيصيفطوا لهذاك داك الخطاف الفلوس ديالو للسكن اللي هو ساكن فيه في الحساب ديالو. هذه هي تسليمه الدراري. ما كايناش شي تسليمه ديال 100 اورو، 2000 درهم، هادشي غير نصب. الا قال لك شي واحد في تركيا عطيني 2000 درهم، راه كاينه واحد الطوموبيل غادي توصلك في وسط بلغاريا، غادي توصلك حتى لصوفيا، راه غير الكذوب. ما كايناش هاد القضية هذه، ما كايناش. هذه هي التسليمة اخوتي، راه واصله 2,040,000 ريال، 2,060,000 ريال، هذا هو الثمن ديالها. هادشي اللي كاين، شي هضره اخرى ما كايناش. غادي نهضر في واحد الموضوع عاوتاني، غادي نهضر في واحد الموضوع، ضروري خصني نهضر في واحد الموضوع اخوتي، ضروري خصني نهضر في واحد الموضوع. كذلك الخوت ديروا les j'aime شي شوية والقلوب، الله يسهل عليكم. الا كان الصوت ديالي مسموع قولوها ليا. واحد الموضوع الدراري الله يسهل عليكم، من بلغاريا الحدود تاع صربيا على رجليك شحال من نهار؟ ما كايناش خويا اشرف، ما كايناش شي رحله غادي ديرها من بلغاريا حتى الحدود الصربيه، ما كايناش. نسى هذا ال plan هذا، نساه، ما كايناش، ما كاينش. ما تقدرش تمشي على رجليك من الحدود ديال بلغاريا حتى صربيا، ما تقدرش. واخا تقدر تمشي نتايا، تقدر تمشي على رجليك، ولكن ما تقدرش توصل، غادي طيح. كاينين الفيلاجات بزاف، كاينين الشنطيات بزاف، كاينين الويدان، كاينين الفدادم، كاين شحال من حاجه، ما تقدرش تمشي، ما تقدرش توصل. الدراري في بلغاريا ما كيمشيوش على رجليهم من صوفيا، ما كيمشيوش على رجليهم من صربيا، كيديروا خطاف تسليمه ولا كيديروا فيلاجات، كيركبوا في الكيران ولا في ال train وكيديروا l'escale في وسط بلغاريا. هذه هي الطريقة باش كيوصلوا الدراري. ولا كيمشيو كيتمونطاو في الجهة ديال خرملي، كيمشيو كيشوفوا شي parc في وسط بلغاريا جهة خرملي، كيتمونطاو فيه وكيطلعوا به لصربيا. ما كايناش شي حاجة غادي تمشي على رجليك من بلغاريا حتى لصربيا، ما كايناش. فضلا، إذا كنت لست حاسد، لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو ومشاركة هذا الفيديو لأننا نعطيكم الإفادة. فضلا، إذا كنت لست حاسد، لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو ومشاركة هذا الفيديو لأننا نعطيكم الإفادة. فضلا، إذا كنت لست حاسد، لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو ومشاركة هذا الفيديو لأننا نعطيكم الإفادة.